درسنا اليوم من دورتنا التمهيدية التي نخصصها للتمهيد لدراسة الفقه على مذهب المالكية رحمهم الله تعالى، ونجعلها كالتوطئة لدراسة الفقه على هذا المذهب. وقد ذكرنا في الدرس الأول بعض المبادئ والأصول العامة في دراسة الفقه، وإن شاء الله تعالى نخصص درس اليوم لترجمة الإمام مالك، وذلك لأن هذا المذهب ينسب إليه، فيقبح بطالب العلم الذي يدرس هذا المذهب أن يكون غير ملم بترجمة هذا الإمام، بل يقبح به أن يكون غير مطلع على تراجم أئمة المالكية فضلا عن ترجمة الإمام مالك نفسه. ونحن لا يمكننا أن نحيط بترجمة الإمام مالك في هذا الدرس ولا في دروس متعددة، لأنه من الأئمة المشتهرين الذين انتشر علمهم في الآفاق وحدث عنهم جمع من العلماء والأئمة، وانتشر علمهم وظهر فضلهم ووقع الإجماع عليهم. وأمثال هؤلاء الأئمة يصعب جمع شتات ترجمتهم في كلام مختصر، وقد تكفل خلق من العلماء بالترجمة للإمام مالك، سواء أكان ذلك بالترجمة المفردة في كتاب خاص أو بالترجمة له في كتب التراجم العامة أو في كتب طبقات الفقهاء أو طبقات المحدثين أو نحو ذلك. ومن أفضل ما كتب في ترجمته عند المتقدمين ما كتبه القاضي عياض رحمه الله في ترتيب المدارك، وهو كتابه الذي خصصه لتراجم المالكية، وجعل قسما وافرا منه في ترجمة الإمام مالك، على ما فيه من شيء لا يحمد من التعصب الذي لا يسلم منه كثير من العلماء المتقدمين، لأن هذا كان من خصائص تلك الأزمنة، كان عندهم شيء من التعصب لأئمة المذاهب. لكن هذا لا يشكل على طالب العلم، وهو إن شاء الله تعالى يعرف الحق من الباطل في هذا الباب. وأيضا من المعاصرين كتب الشيخ محمد أبو زهرة رحمه الله كتابا عن مالك ضمن سلسلته التي ترجم فيها للأئمة الأربعة وللإمام زيد وللشيخ الإسلام ابن تيمية وغيرهم، فكتب مؤلفا نافعا عن الإمام مالك، وهو مفيد في الجملة وفيه تحقيق وتحليل جيد. لكن كما لا يخفى عليكم لا ينبغي أن يغتر طالب العلم بما في الكتاب من بعض الأشياء المخالفة لمعتقد أهل السنة والجماعة. هذا يقع كثيرا للشيخ رحمه الله في كتبه، كما في كتابه عن اختلاف المذاهب الإسلامية وغيره من كتبه، فإنه تقع له أشياء لا ترتضى في مجال العقائد. مالك رحمه الله تعالى من أتباع التابعين على الصحيح المشهور، وكان في زمن هو زمن الاجتهاد والاستنباط كما ذكرت في الدرس الأول، ووجد في زمن كان فيه جماعة من المجتهدين كأبي حنيفة والأوزاعي وسفيان الثوري والليث بن سعد الشافعي وأحمد بن حنبل وإسحاق بن راهويه وغيرهم من الأئمة. وكان في المدينة النبوية التي هي معقل العلم ومأرز الحكمة والإيمان، وكان العلماء متوافرين بها، وإن كانوا قد تفرقوا في الأمصار كما ذكرت آنفا، ولكن بقي بها جمع من أكابر العلماء في زمن الصحابة وفي زمن التابعين، ثم في زمن الإمام مالك أي في زمن أتباع التابعين. فاشتهر جماعة من علماء المدينة حتى اجتمع علم هؤلاء عند 7 مشهورين يسمون الفقهاء ال7، وهم من شيوخ مالك رحمه الله. الفقهاء ال7 هم المذكورون، هم المجموعون في نظم الناظم حين قال: إذا قيل من في العلم 7 أبحر روايتهم ليست عن العلم خارجة، فقل هم عبيد الله عروة قاسم سعيد أبو بكر سليمان خارجة. أي الفقهاء ال7 هم عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن هشام، وعروة بن الزبير، والقاسم بن محمد بن أبي بكر، وسعيد بن المسيب، وأبو بكر قال سعيد أبو بكر، وسليمان بن يسار، وخارجة بن زيد بن ثابت. هؤلاء كلهم من التابعين، أكابر التابعين الذين
اجتمع العلم عندهم، وإنما سموا بهذا الاسم الجامع الفقهاء السبعة لأنهم كانوا في عصر واحد، كان قد يحدث لهم أن يجتمعوا ليفتوا في النازلة إذا نزلت بأهل المدينة. وعن هؤلاء وأمثالهم أخذ الإمام مالك، ولم يحتج الإمام مالك إلى الرحلة في طلب العلم لأن المدينة اجتمع فيها جماعة من العلماء كما ذكرنا، وأيضا لأن العلماء من أقاصي الأرض كانوا يرحلون إلى الحجاز إلى مكة والمدينة، لأن المسجد النبوي من المساجد التي تشد إليها الرحال كما ثبت في الحديث الصحيح. فإذا كان العلماء يأتون فيأخذون عن أهل المدينة ويأخذ أهل المدينة عنهم. فهذه المدينة هذا المكان وهذا الزمان الذي كان فيه الإمام مالك رحمه الله. والإمام مالك هو إمام دار الهجرة، وكنيته أبو عبد الله، واسمه مالك بن أنس ابن مالك بن أبي عامر الأصبحي الحميري المدني، فهو من العرب من حمير، وهي من القبائل اليمنية، وهو مدني منسوب لمدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقومه من حلفاء بني تيم من قريش، وأمه أزدية، فأبوه كما ذكرنا من اليمن عربي من اليمن، وأمه عربية من الأزد. وقد ولد رحمه الله تبارك وتعالى على الأصح والأشهر سنة 93، وهو العام الذي مات فيه أنس خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه وأرضاه. فبعد ولادته طلب العلم، يعني وهو حدث، طلب العلم وأخذ عن جماعة من العلماء من أكابر العلماء من المحدثين والفقهاء، فأخذ عن القاسم وعن سالم بن عبد الله بن عمر، وعن نافع مولى عبد الله بن عمر، وعن ابن المنكدر، وعن أبي الزناد، عن أبي الزناد أخذ منه كثيرا وروى عنه كثيرا، وعن الإمام الزهري ابن شهاب المشهور المحدث الفحل، وعن عبد الله بن دينار، وعن جماعة من الشيوخ، يعني شيوخه كثيرون جدا. وقد تكفل بعض العلماء بذكر أسمائهم وبإحصائهم، سواء منهم شيوخه في الموطأ أو شيوخه على وجه العموم. فنشأ رحمه الله تبارك وتعالى في تصون وتجمل، وكانت أمه حريصة على طلبه العلم، فكانت ترسله كما ثبت في الرواية المشهورة، كانت ترسله إلى ربيعة، يعني تجمله وتلبسه أفضل ثيابه وترسله إلى ربيعة، وهو المشهور بربيعة الرأي، وتقول له خذ من سمته قبل علمه. هذا من الوصايا المفيدة النافعة. فإن من أعظم بركات حضور مجالس العلم، من أعظم بركاتها الاستفادة من السمت والهدي الذي قد يكون للشيخ المدرس. فإن العلم موجود في بطون الكتب، خاصة في هذا الزمان ما صرنا نعتمد في تحصيل العلم على الرواية الشفهية، وإنما نعتمد على ما هو موجود في الكتب، لأن الحديث دون، ولأن العلوم كلها قد دونت واستقرت في بطون الكتب. فصارت أهمية الشيوخ من جهات أخرى غير تحصيل الرواية، من جهة التأدب وتعلم السمت الحسن وأخذ الهدي والاستفادة من النصائح العلمية والدعوية والمنهجية، وأيضا الاستفادة من الشيخ في المفاتيح، يعني التي يأخذها الطالب من الشيخ لفتح أبواب العلم، لأن الشيخ إنما يعطيك مفاتيح العلم، ولا ينبغي أن يظن ظان أن الطالب يأخذ من شيخه كل العلم، هذا لا يمكن، وإنما يأخذ من الشيخ مفاتيح العلم ويجتهد بعد ذلك في تحصيل العلم من مظانه أو من الكتب. فإذا هذه نصيحة أم مالك له، وهي نصيحة نافعة، وعلينا أجمعين أن نستفيد منها ما أمكننا وما استطعنا إلى ذلك سبيلا. فطلب مالك العلم وهو ابن يعني بضع عشرة سنة، وما لبث أن تأهل للإفتاء، وصار ممن ينظر إليه ويستفتى ويرجع إليه في النوازل، وله 27 سنة، تقريبا 21 سنة أو شيء كهذا.
وقصده طلبة العلم من الآفاق يأخذون عنه العلم ويستفيدون منه ويحدثون عنه رحمه الله تبارك وتعالى. وقد سئل مالك عن قضية تصدره للفتوى فقال: ما تأهلت أو ما أجبت في الفتوى حتى سألت شيوخي هل ترونني موضعا لذلك، أو كما قال، يعني سأل شيوخه خصوصا ربيعة الذي كان يعني يرجع إليه كثيرا، وأيضا يحيى بن سعيد وغيرهما فسألهم، يعني سأل كل واحد منهم: هل تراني موضعا للفتوى؟ فكلهم يقول: نعم. فحينئذ جلس للفتوى، وقالوا له: لو نهوك أكنت تنتهي؟ قال: نعم كنت أنتهي. هذه قاعدة أصلها الإمام مالك، يقول: لا ينبغي للرجل أن يتصدر للفتوى أو للتدريس حتى يشهد له من هو أعلم منه من شيوخه أو من غيرهم أنه أهل لذلك، وإلا فلو فتح المجال، لو فتح هذا الباب على مصراعيه لتصدر غير المتأهل، وهذا فيه من الضرر على الدين وعلى العلم ما فيه. فإذا تصدر الإمام مالك للتدريس وللفتوى وقصده الناس للتعلم، فكان مجلسه مجلس خير وعلم فيه هيبة وجلال، ولم يكن فيه رفع الأصوات ولا كثرة الجدال ولا الضجيج، وإنما كان الإمام مالك يعني يلبس أفضل ثيابه، خاصة إن كان المجلس مجلس حديث، لأنه كان إذا اجتمع الناس عليه تخرج إليهم جاريته فتسأل: أتريدون الحديث أم المسائل؟ والمسائل المقصود بها الفقه الفروع، فإن قالوا المسائل خرج إليهم على حالته وأفتاهم وأجابهم، وإن قالوا الحديث لبس أفضل ثيابه وتطيب واغتسل قبل ذلك وخرج في هيبة ووقار، وتصدر المجلس ووزع على الحضور مراوح، يعني لكل واحد منهم مروحة، وجلس في وقار وحلم يسأل عن الحديث فيحدث به، فيسأله التلامذة عن الأحاديث ويجيبهم، وقد يأذن لبعضهم أن يقرأ عليه، وإن كان هو الغالب أنه هو الذي يقرأ، أو قد يأمر كاتبه بالقراءة على القوم، وكلهم مجلون له موقرون له، لا كما تراه في بعض المجالس عند بعض الناس في هذا الزمان، تجد الطلبة لا يحترمون شيخهم، يتناقشون بمحضره ويرفعون أصواتهم أمامه ويشتغلون بالقيل والقال، والشيخ يتكلم في درسه. فهذا مما لا ينبغي أن يكون في الحقيقة، وينبغي أن يحتفظ الطالب بآداب طلب العلم التي من أعظمها التأدب مع الشيخ، وهذه على كل حال يطول الكلام بنا فيها، وهي من المسائل المهمة، أي معرفة آداب العلم وآداب طلبة العلم. فكان هذا المجلس هكذا عند الإمام مالك، وكان يقرأ كما قلنا كاتبه، وكاتبه مشهور وحبيب ابن أبي حبيب المعروف بكاتب مالك بن أنس، وهو على كل حال ضعيف في الحديث، لكن كان يقرأ على الإمام، فإذا أخطأ يفتح عليه الإمام مالك، وهكذا. والناس في المجلس يعني لا يكادون يرفعون عيونهم إلى الإمام مالك من شدة هيبته، لذلك قال الشاعر فيه في الإمام مالك قال عنه: يدع الجواب فلا يراجع هيبة، والسائلون نواكس الأذقان، عز الوقار ونور سلطان التقى فهو المهيب وليس ذا سلطان. يدع الجواب فلا يراجع هيبة، ما يستطيع أحد من هيبته أن يراجعه، بل السائلون كيف؟ والسائلون نواكس الأذقان، وما جاءه هذا من سلطان، وإنما جاءه من الوقار ومن التقى، لذلك قال: عز الوقار ونور سلطان التقى فهو المهيب وليس ذا سلطان. وكان يحضر المسجد فيشهد الصلوات ويشهد الجمعة والجنائز وغير ذلك، ويجلس إلى المسجد ويجتمع عليه أصحابه في المسجد، لكنه بعد ذلك بعد أن مرت الأيام ترك الجلوس في المسجد، وكان يصلي وينصرف، ثم بعد ذلك ترك الجمعة وترك الصلاة في المسجد وكل ذلك. وحين سئل
عن سبب ذلك قال ليس كل أحد يقدر أن يتكلم بعذره، ليس كل أحد يقدر أن يتكلم بعذره. فقال بعض العلماء لعل السبب في ذلك أنه أصابه سلس بول، فكان يعني يتهيب أن يدخل مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على غير طهارة، فيخشى أن يكون ذلك من الاستخفاف بمسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، في ذلك ترك الصلاة بالمسجد رأسا لأجل هذا العذر. لعل هذا هو السبب. على كل حال هو يقول ليس كل أحد يقدر أن يتكلم بعذره، فنقف عنده. كان الإمام مالك مهيبا كما ذكرنا، وكان مهيبا أيضا مع الحكام، مع الطلبة ومع الحكام أيضا، فما كان رحمه الله تعالى يخشاهم، وكان يقول عليه رحمة الله: ما دخلت على ملك من الملوك إلا نزع الله هيبته من صدري، ما دخلت على ملك من الملوك إلا نزع الله هيبته من صدري. وقد عاصر الإمام مالك جمعا من الملوك، لأن حياته تقريبا مقسمة تقريبا بالنصف بين الدولة الأموية والدولة العباسية، فشهد شيئا من الدولة الأموية وشيئا من الدولة العباسية، لكن زمن اشتهاره وتصدره للعلم كان في زمن العباسيين، لذلك كانت له لقاءات مع أكابر الخلفاء العباسيين، مع أبي جعفر المنصور ومع المهدي ومع هارون الرشيد. فمن الأشياء التي وقعت له مع أبي جعفر المنصور أنه دخل عليه فكان يقول له، فقال له أبو جعفر: والله لو بقيت لأكتبن قولك كما تكتب المصاحف ولأبعثنه إلى الآفاق لأحمل الناس عليه. يقول لو بقيت لكتبت قولك، يعني قول الإمام مالك، ولا أمرت به ولبعثت به إلى الآفاق لأحمل الناس عليه. ولكن الإمام مالك ما كان يرضى ذلك بطبيعة الحال. لكن هذا يدل على أن الملوك وكبار الخلفاء كانوا يعظمونه ويعرفون قدره. ومن الروايات المشهورة التي ذكرها القاضي عياض في ترتيب المدارك وغيره، أيضا ذكرها جماعة آخرون كالذهبي عند ترجمته للإمام مالك وغير الذهبي، أن أبا جعفر المنصور لما حج جاء عند الإمام مالك فقال له: ما معناه؟ عزمت أن أنسخ من كتابك هذا أي من الموطأ نسخا، ثم أبعث إلى كل بلد من بلاد المسلمين نسخة لآمرهم بالعمل بها وترك العمل بما سواها من الكتب. قال: لأن علم المدينة هو الأصل، وكل ما سوى العلم الذي جاء من المدينة ينبغي أن يكون تابعا لعلم المدينة. هذا معنى كلام أبي جعفر المنصور. لكن مالكا رحمه الله تعالى أبى ذلك، وقال له: يا أمير المؤمنين لا تفعل، لأن الناس عندهم أحاديث وعندهم روايات وأقوال، ولكل قوم في بلد من بلاد المسلمين أقوال عملوا بها لأجل انتشار الصحابة وغير ذلك، ولأجل اختلاف الصحابة رضوان الله عليهم. فطالب مالك من أبي جعفر أن يترك الناس على ما هم عليه ويتركهم على ما اختاروه، فإذا اختار أهل بلد ما قولا من الأقوال أو فقه صحابي من الصحابة فما ينبغي أن يحملوا على سواه. هكذا كان مع الخلفاء. وأيضا له مع المهدي الخليفة المهدي لقاء، فإن المهدي بعث لمالك بمال، وجاءه بعد ذلك الوزير وقال له: إن الخليفة يريدك أن تذهب معه إلى بغداد. فقال مالك رحمه الله تعالى: قال النبي صلى الله عليه وسلم: والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون، والمال الذي أرسلت به هو على حاله، بمعنى أنهم لم ينفق شيئا من ذلك المال الذي أرسله له الخليفة. وبهذا كان مالك وأمثاله من العلماء يجدون لهم قدرا ووزنا ومرتبة منيفة عالية عند الحكام وعند المحكومين. فلو أن مالكا أخذ هذا المال وأنفقه ويعني تكسب به لما كان له
عند الخليفة هذه القيمة، ولما كان له عند الناس عند عوام المسلمين أيضا هذه القيمة. ولذلك تجد العلماء الذين يتمسحون على عتبات أبواب السلاطين، الذين يعيشون من أموال السلاطين، لا تجد لهم من القيمة ومن الفضل ما تجده لأمثال هؤلاء العلماء الربانيين الذين يبتعدون ما أمكنهم عن قبول صلاة السلاطين وعن الدخول عليهم وغشيانهم في مجالسهم ونحو ذلك. هكذا تجد كل الأئمة الذين ينظر إليهم تجدهم من هذا النوع. فإذا هكذا وقع له مع المهدي، وأيضا وقع له شيء آخر مع المهدي. والمهدي كان له ابنان هما هارون وموسى، فطلب منهما أن يسمع من مالك، يعني لما جاء المهدي إلى المدينة ومعه ابناه هذان فأرسلهما، فأراد منهما أن يسمع من مالك. فلما أخبر مالك بذلك قال العلم يؤتى، العلم يؤتى، بمعنى إذا أراد ابن أمير المؤمنين أن يأخذ العلم فليأتي يا الشيخ وليتعلم منه، ولا يمكن للعلم أن يأتي، لا يمكنني أنا أن آتيهما في قصرهما فأعلمهما وأدرسهما وأحدثهما. وهذا ما هو في الحقيقة إلا من باب تعظيم العلم وعدم إذلاله، تعظيم العلم وعدم إذلاله. وإلا إذا ذهب العالم إلى الشخص في مكان ما ليعلمه قد يكون ذلك مدعاة إلى شيء من الإذلال للعلم ولحملة العلم ونقلة العلم. فقال المهدي نعم، وأرسلهما إلى مالك ليقرأ عنده. فقال له أي لمالك، قال له الشخص الذي معهما المؤدب الذي يكون معهما، قال له اقرأ علينا. فقال مالك عندنا معشر أهل المدينة الطلبة يقرؤون على العالم، فإذا أخطأوا في شيء ردهم. فسألوا المهدي فقال نعم، يعني افعلوا هذا الذي قال لكم. فكانوا يقرؤون على مالك رحمه الله تبارك وتعالى في قصة مشهورة ذكرها جماعة من الذين ترجموا لمالك. وعلى الرغم من هذه المنزلة والمرتبة العالية التي كانت لمالك مع الخلفاء والسلاطين، فإنه وقعت له معهم محنة مشهورة، وسببها أن الخلفاء العباسيين كانوا يخشون من الثورات والفتن والقلاقل التي تحدث، سواء منها ما يحدث من الخوارج أو ما يحدث من آل البيت، لأن الخلافة العباسية نشأت في الأصل تدعو لآل البيت ولا تفرق ولا تميز بين بني العباس وبني علي بن أبي طالب، لكن استأثر بني العباس بالحكم والخلافة، فكان آل البيت من بني فاطمة يخرجون بين الفينة والأخرى، كما وقع لزيد بن علي وكما وقع لمحمد النفس الزكية وجماعة آخرين. فكانوا يستوثقون، كان الخلفاء يستوثقون من الناس بأن يأخذوا عليهم البيعة في بعض الأوقات يستوثقون من ذلك بالطلاق ونحو ذلك. يعني مثلا يقول الشخص يقولون له إذا تبايع فلان وإذا خرجت عليه مثلا أو نقضت بيعته فامرأتك طالق مثلا، هذا هو المقصود، يكون ذلك من قبيل الإكراه. وكان مالك رحمه الله تعالى يحدث بحديث ليس على مستكره طلاق، ليس على مستكره طلاق، يعني بمعنى أن الشخص إذا أكره على ذلك فإنه يعني إذا أكره على مثل هذا على توثيق البيعة بالطلاق، فإنه إذا نقض البيعة مثلا لسبب من الأسباب فإنه لا يقع طلاق امرأته. فكان أبو جعفر المنصور ينهى مالكا عن التحديث بهذا الحديث، لكن مالكا ما كان يستطيع أن يكتم العلم، فرغم نهي أبي جعفر المنصور جاءه بعض الناس وسألوه عن الحديث فحدث به على رؤوس الناس ليس على مستكره طلاق. فأمر والي المدينة بأن يضرب مالكا بالسياط، فضرب بالسياط.
هذه إحدى الروايات التي ذكرت في هذا الباب. وقيل غير ذلك، قيل إن مالكا قد استفتي في الخروج مع محمد، أي محمد الملقب بالنفس الزكية، لكن قال له الناس إن في أعناقنا بيعة لأبي جعفر المنصور، فقال لهم، أفتاهم مالك، قال لهم إنما بايعتم مكرهين وليس على مكره يمين، أي لا بيعة لكم لأنكم بايعتم مكرهين. فحينئذ لزم الناس، يعني أسرع الناس إلى محمد وبايعوه، فكان هذا من أسباب هذه المحنة التي وقعت لمالك رحمه الله تبارك وتعالى. على كل حال السبب يدور حول هذا المعنى، وإن اختلفت الروايات اختلافا يسيرا لكنها تدور كلها حول هذا المعنى، أي معنى البيعة وخوف الخلفاء العباسيين من فتوى الإمام مالك في بما يمكن أن يستغله الخارجون من أهل البيت. كان الإمام مالك رحمه الله تعالى ذا صفات عالية في خلقه وخلقته رحمه الله تعالى، فكان كما وصفه من عاصره وعاينه طوالا جسيما عظيم الرأس، يعني الهامة، وكان أشقر، وقال بعض الناس إنه كان أزرق العينين، وكان عظيم اللحية، وهذه سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وكان لا يحفي شاربه، بمعنى لا يحلقه حلقا، ويرى حلقه مثلة، هذا من فقه الإمام مالك المعروف عنه، وكان يلبس البياض ويلبس أفضل ما عنده من البياض، ويكره أن يرى على ثوب طالب العلم أثر الحبر، خلافا لبعض العلماء الآخرين الذين كانوا يعني يفرحون بذلك ويحبون وجود الحبر على ثوب الطالب لما في ذلك من الدلالة على كونه من طلبة العلم. لا، هو كان يحب البياض ويحب أن يلبس طالب العلم البياض، وكان يلبس أفضل الثياب وأغلاها. على كل حال كان هو ميسورا خاصة في آخر حياته، فكان يلبس ثيابا عجيبة تشبه ثياب الملوك، حيث إذا رآه شخص أو حسبه من أكابر القوم ومن الملوك. وهذا من الأشياء التي يمكن أن يستدل بها أيضا في آداب العالم، يعني من الحسن ومن الجيد أن يسعى العالم إلى أن تكون له هيبة عند عوام المسلمين، لأن بعض العوام يتأثرون بالمظاهر كثيرا، فالتواضع شيء حسن لا شك في ذلك، ولكن لا يتنافى التواضع مع لبس أحسن الثياب وأفضلها وتحري الجميل الحسن منها. والله عز وجل يحب أن يرى آثر نعمته على عبده، فهذا يساعد العالم كثيرا في أن تكون له مكانة بين عوام المسلمين. وكما ذكرت لكم هذا لا يتنافى مع التواضع، ولذلك كان الإمام مالك رحمه الله تعالى من أشد الناس تواضعا. ومما يدل على ذلك أن ابن القاسم، وهذه رواية جيدة في هذا الباب، أن ابن القاسم وهو تلميذ مالك قال له: ليس أحد بعد أهل المدينة أعلم بفقه البيوع من أهل مصر، يعني يقول لا يوجد من أهل الأمصار من يتقن علم البيوع فقه البيوع بعد أهل المدينة إلا أهل مصر. فسأله مالك قال: من أين علموا ذلك؟ يعني كيف علموا وكيف صارت لهم هذه المنزلة في فقه البيوع؟ قال ابن القاسم: منك يا أبا عبد الله، تعلموها منك. فقال مالك، تأمل جواب مالك رحمه الله، قال: ما أعلمها أنا فكيف يعلمونها بي، ما أعلمها أنا فكيف يعلمونها بي. وهذا ينبغي أن يحمل على التواضع، وإلا فمالك فقيه إمام لا ليس في ذلك شك ولا ريب، وهو يعلم من علم البيوع الشيء الكثير، لكن هو يتواضع هنا ويقول: أنا لا أعلم فقه البيوع، فكيف يدعونهم أنهم يعلمون فقه البيوع مني أنا. ومن شدة تواضعه رحمه الله تعالى أنه كان يكثر من قول لا أدري، وهذه اشتهرت عنه اشتهارا بالغا، حتى أثر عنه أنه كان يقول: جنة العالم لا أدري. الجنة في اللغة الوقاية، أي الوقاية والحصن الحصين والدرع الواقية التي يستتر بها العالم هي ماذا؟ هي قول لا أدري. جنة العالم لا أدري. قال: فإذا أغفلها أصيبت مقاتله، فإذا أغفلها أصيبت مقاتل. المقاتل هي الأعضاء في الجسد التي إذا أصيبت سببت الهلاك والموت.
ونظم بعضهم هذا المعنى بقوله: ومن كان يهوى أن يرى متصدرا ويكره لا أدري أصيبت مقاتله. ومن كان، هذا من البحر الطويل، ومن كان يهوى أن يرى متصدرا ويكره لا أدري أصيبت مقاتله. وقد سئل مالك عن 48 مسألة فأجاب في 32 بلا أدري. تأمل هذا المعنى جيدا، فإنه لا مثيل له في العلماء المتقدمين، ولا مثيل له من باب أولى عند المتصدرين في هذا الزمان. لا يكاد يوجد عالم الآن تطرح عليه 48 مسألة يجيب في 32 بلا أدري. هذا لا يوجد. العالم اليوم والمتصدر اليوم بعلم أو بغير علم يجيب في أكثر من 99% من الأسئلة التي توجه إليه. وهذا شيء خطير، لأنه إما أن يكون علمه أكثر من علم هؤلاء العلماء المتقدمين، وهذا محال حسا وطبعا وشرعا وعقلا، وإما أن يكون في الحقيقة متسرعا في الفتوى أو متصدرا أو الله أعلم. يعني هناك أشياء في أمراض القلوب كثيرة في هذا الباب، يعني يخشى مثلا أن يقال عنه لا يدري، أو يستحي أن يقال عنه لا يدري، أو غير ذلك من الأمور. فقط لفهم هذه المسألة حق الفهم، المقصود هنا بالأسئلة هي الأسئلة التي تحتاج إلى اجتهاد وتحري، كمسائل النوازل مثلا. وإلا مثلا إذا جئنا إلى عالم في هذا العصر وسألناه في المسائل التي ضبطت ومحصت وحققت مئات المرات ودرسها هو في المتون وفي الكتب وعنده فيها علم يقيني من العلماء ويعلم اختلاف العلماء فيها ونحو ذلك، هذا لا يدخل في هذا الباب. لكن الذي يدخل فيه هو الأشياء المستجدة التي تطرح على العالم وليس له بها سابق علم ولا سابق خبرة. هذا في الحقيقة ينبغي أن يتورع عن الإسراع في الجواب فيها، ولا حرج عليه، ولا ينبغي أن يستحي أن يقول لا أدري وسأبحث وسأسأل وسأتأمل المسألة، هذا لا إشكال فيه. مالك كان يكثر من ذلك، بل كان يوصي الناس بذلك. وقد روى عن عبد الله بن يزيد بن هرمز أنه كان يقول: ينبغي للعالم أن يورث جلساءه قول لا أدري. ينبغي للعالم أن يورث جلساءه قول لا أدري. فإن هذه مسألة جيدة جدا نستفيدها، لأننا في الحقيقة الآن ما نترجم لمالك فقط لأجل ذكر القصص وتسجية الوقت. نحن ما نترجم لمالك ولا لغير مالك من العلماء إلا للاستفادة والعبرة، فنختار من ترجمته ما نعتبر به ونتعظ بمعرفته. فهذا من أعظم الأشياء التي نستفيدها، قول لا أدري والتواضع في العلم. وكلما ازداد الطالب علما كلما ظهر له مقدار جهله، وكلما كان علم الطالب قليلا وضئيلا وضحلا كلما كبر عنده وفي قلبه العجب والكبر وقلة التواضع والعياذ بالله تعالى. كان مالك أخذ عن جمع من الشيوخ ما يمكنني الآن أن أحصيهم، ذكرت منهم جماعة. وكان مالك قد وضع الأسس والقواعد لتمحيص الرجال، وهو من أشد علماء الحديث تمحيصا وتحريا. وكان يقول: لا يؤخذ العلم عن 4. هذه قاعدة هامة جدا تناقلها علماء الجرح والتعديل. لا يؤخذ العلم عن 4: عن سفيه يعلن السفه فإن كان أروى الناس، يعني أكثرهم رواية للحديث إذا كان سفيها، وعن صاحب بدعة يدعو إلى هواه، هذه الثانية، وعن من يكذب في حديث الناس وإن كان غير متهم في الحديث، أي في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن إذا كان يكذب في حديث الناس، هذا الثالث. والرابع: لا يؤخذ العلم عن صالح عابد فاضل إذا كان لا يحفظ ما يحدث به. لذلك الإمام مالك يقول: أدركنا خلقا من العلماء في أساطين المسجد النبوي إذا اؤتمنوا على كذا وكذا من المال كانوا عليه أمناء، لا أروي عنهم شيئا من الحديث كأنهم ليسوا من أهل هذا الشأن، أو كما قال مالك رحمه الله. بعبارة أخرى، الإمام مالك كان يتحرى في الشيوخ، ولذلك ذلك في موطئه كما سيأتينا إن شاء الله تبارك وتعالى، لذلك كان موطئه من أنقى الكتب وأصحها، لأنه وفوق ذلك يعني كان ينقح الموطأ وينقص منه
سنة بعد أخرى ويوما إثر آخر. هذه القواعد التي وضعها الإمام مالك هي التي جعلت الناس يحرصون على حديثه. الراوي الذي يأخذ عن من هب ودب يصبح الناس شاكين في روايته، لكن إذا رأوا أن الراوي محقق منقح ممحص يأخذ عن الشيوخ الأفاضل الرواة المتقنين ويتنكب طريق الضعفاء والمجاهيل والمستورين، إذا كان الشيخ كذلك فإن تلامذته يحرصون على حديثه. ولذلك حرص علماء الحديث على حديث مالك وجعلوه في أعلى درجات التوثيق رحمه الله تبارك وتعالى. وكان مالك كغيره من علماء السلف الصالح شديد الاتباع للسنة النبوية وللهدي النبوي، كارها لكل ما يبعد عن هذه السنة، فكان يكره الجدل والمراء، وكان يبتعد عنه ويكرهه ويبغضه ويبغض أهله. وقد اشتهر عن الإمام مالك رحمه الله تبارك وتعالى قوله: أكلما جاءنا رجل أجدل من رجل تركنا ما نزل به جبريل على محمد صلى الله عليه وسلم لجدله. وهذا يقع في بعض الناس في هذا الزمان، يقع في كثير من المسائل العقدية التي يقع فيها الخلاف في هذا الزمان. ترى الطالب يعرف الحق في المسألة، يعرف الحق في المسألة العقدية بدليله المأخوذ من الكتاب أو من السنة أو من إجماع السلف الصالح رضوان الله عليه. الآن استقر الأمر عنده ولكنه ما يرضى بذلك، فتجده يناظر ويجادل ويبحث عن أقوال المخالفين، وقال فلان وقال علان وسمعت الشيخ الفلاني في الشريط الفلاني يقول كذا وكذا، فتجده يتحرى مثل هذه الأمور ويكثر النظر فيها، ومثل هذا قل أن تسلم له عقيدته والعياذ بالله تعالى، قل أن يسلم إلا أن يتغمده الله تعالى بتوفيق منه وحماية منه سبحانه وتعالى. لذلك يقول: أفكلما جاءنا رجل أجدل من رجل تركنا الحق الذي جاء به جبريل على محمد صلى الله عليه وسلم لجدله. ما ينبغي أن نشتغل بجدل هؤلاء. ولذلك كان مالك إذا جاءه شخص من هؤلاء المبتدعة يقول له: أما أنا فعلى بينة من ديني، وأما أنت فشاك، فاذهب إلى شاك مثلك وجادله. أنا على بينة، هذه البينة من أين أخذتها؟ أخذتها من الكتاب، من السنة، من شيوخي، من السلف الصالح رضوان الله عليهم. أنت رجل شاك، والدليل على كونك شاكا أنك تأتي فتجادلني وتخاصمني وتناقش في هذه الأمور. أنت رجل شاك، اذهب إلى شاك مثلك فجادله. هذه طريقة الإمام مالك، كان يكره الجدال في الدين مطلقا، وكان يقول: الجدال في الدين يذهب نور العلم من القلب ويقسي القلب ويورث الضغن. فكان الإمام مالك إذن محبا للاتباع، كارها للجدل، محبا للاتباع، كارها للابتداع في الدين. وكان يتمثل كثيرا قول الشاعر، هذا من الأبيات الحسنة: وخير أمور الدين ما كان سنة، وشر الأمور المحدثات البدائع. وخير أمور الدين ما كان سنة، وشر الأمور المحدثات البدائع. ولذلك اشتهر دستوره الذي ذكره في قضية الاستواء، هي كلمة وفق فيها رحمه الله تبارك وتعالى توفيقا ما بعده توفيق، فصارت دستورا سلفيا لكل من جاء بعد الإمام مالك رحمه الله تبارك وتعالى من أهل السنة والجماعة. وذلك أن رجلا جاء عند مالك فسأله: يا أبا عبد الله، الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ فأطرق مالك رحمه الله ونظر إلى الأرض وبيده عود فصار ينكت به، وعلته الرحضاء، أي العرق الكثير الشديد الذي يكون كالذي يغسل به الجلد، علته الرحضاء. ثم بعد هنيهة رفع رأسه فقال: تأمل، الاستواء غير مجهول، والكيف غير معلوم، وفي بعض الروايات غير معقول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، وأظنك صاحب بدعة وأمر به أن يخرج. هذا هو الدستور الذي سار عليه الأئمة من أهل السنة والجماعة بعد مالك رحمه الله تبارك وتعالى. وهذا يدلك على مقدار حرص مالك على الاتباع وكراهته كل ألوان الابتداع في الدين. ولذلك ما نطيل بذكر كلام مالك في العقائد، وكلامه في العقائد هو كلام أئمة السلف الصالح رضوان الله عليه في مسائل القدر
وفي قضية القرآن كان يعني يقول من قال إن القرآن مخلوق فينبغي أن يعزر بالجلد والحبس ونحو ذلك. وكلامه في أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، وإن كان يعني أن بعض العلماء ذكر عنه زيادة الإيمان وتوقفه في النقص لا لأجل عدم احتمال الإيمان الزيادة، ولكن فقط لأن مالكا من أشد الناس اتباعا، فلذلك يقول أنا ورد عندي الدليل في زيادة الإيمان فأقول به، ولم يرد لدي دليل توقيفي في نقصانه فأتوقف، يعني ما ينكر نقصان الإيمان ولكن يتوقف في نقصانه. الصحيح أن الإيمان يزيد وينقص كما قاله أهل السنة والجماعة والسلف الصالح رضوان الله تعالى عليه، لأن كل ما احتمل الزيادة يحتمل النقصان أيضا. فكلامه في العقائد موافق لكلام العلماء الآخرين. على كل حال ما نريد أن نطيل أكثر من هذا، إنما نشير إلى أن حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ورد واشتهر استدلال المالكية به كما تجده في كلام القاضي عياض وغيره، وهو ما ورد من حديث أبي الزبير عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يضربن الناس أكباد الإبل في طلب العلم فلا يجدون عالما أعلم من عالم المدينة. هذا الحديث هو عند الترمذي في سننه وعند أحمد في مسنده وعند آخرين، وهو حديث يعني صححه بعض أهل العلم، فيعني الترمذي حسنه وصححه ابن حبان مثلا، وأعله بعض العلماء بالوقف بأنه موقوف وليس مرفوعا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن كان هذا يعني في حقيقة ليس مما يقال من جهة الرأي والله أعلم، فإن كان موقوفا فإنه في حكم المرفوع والله أعلم. هذا الحديث أثر عن جماعة من السلف منهم سفيان بن عيينة أن المقصود به مالك رحمه الله تعالى. كان ابن عيينة يقول كنا نرى أنه مالك رحمه الله. على كل حال فعلا لا يكاد يوجد إذا صح الحديث فإنه لا يعرف أحد العلماء من أهل المدينة اشتهر اشتهار الإمام مالك ورحل الناس إليه وضربوا إليه أكباد الإبل مثل الإمام مالك. نعم المدينة عرفت علماء كثيرين قبل مالك وبعد مالك لا شك في ذلك، ولكن أن يوجد عالم يرحل إليه ويشتهر في الآفاق من أقصى الأندلس إلى الصين هذا في الحقيقة ما كان إلا لمالك رحمه الله تعالى. وعلى كل حال هذا الحديث يكون من المبشرات إذا صح الحديث أولا وصح كونه في الإمام مالك ثانيا، فإننا نعده من المبشرات، نعده من الأشياء التي تدل على فضل مالك وعلمه، وهذا أصلا لا خلاف فيه. الحديث لا يكون إلا تأكيدا لشيء قد استقر عندنا وأجمع عليه الناس. أما أن يستدل بالحديث على أن قول مالك هو الحق وأن قول غيره هو باطل، فهذا باطل من القول والزور لا شك في ذلك. وأصلا لفظ الحديث لا يساعد عليه، فإنه يقول في الحديث فلا يجدون عالما أعلم من عالم المدينة. نعم وهذا لا شك فيه، فإنه في زمن مالك ما كان أحد أعلم منه رحمه الله تبارك وتعالى، لكن هذا لا يعني أنه أعلم ممن قبله ولا يعني أنه أعلم ممن بعده مطلقا، غير صحيح. فهذا الحديث هذا معناه الذي ينبغي أن نستفيده فيه، على أن بعض العلماء جعلوا معنى الحديث لا يجدون عالما أعلم من عالم المدينة أي أعلم من عالم بالمدينة، فيكون كل من كان في المدينة من كبار العلماء داخل في هذا الحديث كسعيد بن المسيب مثلا، ثم شيوخ مالك الآخرين كنافع وسالم بن عبد الله بن عمر، ثم مالك، ثم أصحاب مالك وتلامذته، وهكذا والله أعلم. وقد اشتهر ثناء العلماء على الإمام مالك ثناء حسنا، فكان ابن عيينة يقول مالك عالم أهل الحجاز وحجة زمانه، وكان الشافعي هو الإمام ولا يعرف الفضل لأهل الفضل إلا ذوي الفضل، فالشافعي يعرف فضل مالك لأنه هو ذاته من أهل الفضل، فكان يقول إذا ذكر العلماء فمالك النجم، إذا ذكر العلماء فمالك النجم. وكان يقول أيضا مالك وابن عيينة قرينان ولولاهما لذهب علم الحجاز، وابن عيينة أيضا وهو معاصر لمالك كان يعني ذكر أمامه حديث، يعني هو ذكر حديثا فقال آخرون إن مالكا يخالفك فيه، فقال ابن عيينة تأمل هذا، قال أتقرنني بمالك؟
هذا من تواضع ابن عيينة رحمه الله تبارك وتعالى، وإلا فهو أيضا من الأئمة الكبار. يقول أتقرنني بمالك ما أنا وهو إلا كما قال الشاعر وابن اللبون إذا ما لز في قرن لم يستطع صولة البذل القناعيسي. هذا الحديث من أشهر هذا البيت من أشهر الأبيات التي يستشهد بها. وابن اللبون إذا ما لز في قرن، أي إذا ربط في قرن، يعني القرن هو كالحبل الذي يربط فيه بعيران يقرنان فيه، لذلك سمي قرنا، يعني يقرنان في حبل واحد. يقول ابن اللبون هذا معروف، سيأتينا إن شاء الله تعالى في أبواب الزكاة، ما كان له 3 سنين. إذا ما لز في قرن لم يستطع صولة البذل القناعيسي. والبذل جمع بازل، وهو البعير الكبير في السن، يعني الذي وصل إلى سن يعني بسن 9 تقريبا، نعم أظنه في السن 9، نعم. والقناعيس جمع قنعاس، الجمل القوي العظيم. يعني يقول ابن اللبون ما يمكنه أن يدرك منزلة البازل القنعاسي. فكذلك هذا يضرب مثلا، هذا البيت يضرب مثلا لكل مقارنة بين شخصين مثلا يكون أحدهما أفضل من الآخر، فيقول ما مثلي ومثله إلا كما قال الشاعر وابن اللبون إذا ما لز في قرن لم يستطع صولة البذل القناعيسي. وأيضا الشافعي يقول مالك معلمي وعنه أخذت العلم. وأيضا أثر عن الإمام أحمد أنه ذكر مالكا فقدمه على الأوزاعي وعلى سفيان الثوري وعلى الليث وعلى آخرين في العلم، وكان أحمد يقول هو إمام في الفقه وإمام في الحديث، وهذا صحيح، فإن مالكا من العلماء القلائل الذين جمعوا الفقه والحديث. وكان يحيى بن معين يقول مالك من حجج الله على خلقه، وإلى آخره. يعني الأقوال في ثناء العلماء على مالك كثيرة جدا، لا يمكن أن يحاط بها. وفي قضية اللي ذكرت الآن، قضية الفقه والحديث والرأي وغير ذلك، الإمام أحمد جاءه رجل فسأله، عندنا رجل يريد أن يحفظ حديث رجل بعينه، يعني يريد أن يحفظ الحديث، فقال أحمد بن حنبل يحفظ حديث مالك. قال له فرأي، يعني شخص يريد أن يحفظ رأي عالم من العلماء، قال أحمد رأي مالك. إذا أراد أن يحفظ الحديث عليه بحديث مالك، وإذا أراد أن يحفظ الرأي ويتعلم الرأي فعليه برأي مالك. ومعروف أن الإمام أحمد كان يفضل رأي مالك على الرأي الذي كان سائدا في العراق. توفي الإمام مالك رحمه الله تبارك وتعالى سنة 179 للهجرة، وولد كما ذكرنا على المشهور في سنة 93، فيكون عمره يعني 89 لما يكون عمره لما مات 89 رحمه الله تبارك وتعالى. ودفن بالبقيع في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي